السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنقدم في الكورس ده مفاهيم عامة عن المواصفة 17025 لسنة 2017 والخاصة بالمتطلبات العامة لكفاءة معامل المعايرة والاختبار، وهنفهم كل بنود المواصفة من خلال فهم المفاهيم الأساسية لجودة معامل المعايرة والاختبار. وهنبدأ ببنود المواصفة ونفهم كل بند فيها وإزاي نطبق ونجهز المعمل للاعتماد طبقا للمواصفة 17025. أول حاجة هنتكلم عليها إيه هي المواصفة. اولا المواصفه ايزو 17025 لسنه 2017 هي الاصدار الثالث من المواصفه الايزو 17025، واللي بتركز بشكل اساسي على التفكير القائم على المخاطر والمتطلبات القائمه على الاداء المعملي وزياده المرونه في تحقيق متطلبات عمليات واجراءات معامل المعايره والاختبار. تم تطوير المواصفه ايزو 17025 لسنه 2017 بشكل مشترك من قبل اللجنه الكهروتقنيه الدوليه الاي اي سي والمنظمه الدوليه للتوحيد القياسي الاي اس او، وتعتبر شهاده الايزو اي اي سي 17025 ضروريه لاي معمل لاصدار شهادات معايره او تقرير اختبار لاثبات الكفاءه الفنيه لنتائج معمل اذا كان بيقدم خدمات اختبار او خدمات معايره. المواصفة بتتقسم لثلاث أجزاء رئيسية. أولا المقدمة وأجزاء تعريفية، ودي في البنود. الأول اللي هو السكوب أو النطاق، الثاني المراجع المعيارية، الثالث اللي هي المصطلحات والتعريفات. والجزء الثاني وهو البنود الأساسية للمواصفة واللي هنركز عليها بند بند، واللي هي المتطلبات العامة اللي هو البند الرابع، والبند الخامس المتطلبات الهيكلية، والبند السادس الاحتياجات من الموارد، والبند السابع متطلبات العملية، والبند الثامن المتطلبات الإدارية. الجزء الثالث وهو الملحقات. الملحق A اللي بيتكلم عن التتبع المترولوجي، والملحق B بيتكلم على نظام الإدارة. البند الأول وهو بيحدد النطاق أو مجال المواصفة، حيث يشير مصطلح النطاق إلى مدى أو حدود تطبيق المواصفة، يعني بيحدد نطاق الأنشطة أو خدمات محددة اللي بينطبق عليها المواصفة دي. عندما تسعى مؤسسة وليكن معمل للحصول على شهادة الأيزو، يتوجب عليها تحديد نطاق أو سكوب لنظام الإدارة الخاص بالمعمل، واللي بيشير إلى المجالات أو العمليات اللي المعمل بينتوي إدارتها وفقا لمتطلبات المواصفة اللي هي في حالتنا الايزو 17025. وبناء عليه تحدد المواصفة الايزو 17025 المتطلبات العامة للكفاءة والحياد وطريقة التشغيل المتناسق للمعامل. البنود بتنطبق على جميع المؤسسات بغض النظر عن عدد الموظفين اللي بيأدوا أنشطة المعمل، وبيتم الاعتماد بشكل رئيسي على هيئات الاعتماد الوطنية في تأكيد كفاءة المعامل والاعتراف بيها، وعليه يكون المعمل معتمد. المراجع المعيارية هي وثائق محددة بيتم الاستشهاد بيها ضمن المواصفة، واللي بتوفر المعلومات الأساسية اللازمة لتطبيق المواصفة وفهمها. والمراجع دي بتحدد المتطلبات والإرشادات التي يجب اتباعها لضمان تنفيذ المواصفة. والمراجع المعيارية هي إلزامية في التنفيذ بخلاف المراجع اللي بتبقى موجودة كاستشهاد في نهاية المواصفة. البند الثالث بيتكلم عن بعض المصطلحات والتعريفات اللي ممكن تبقى جديدة وهتستخدم داخل بنود أساسية في المواصفة. فتم تعريف الحياد بضرورة وجود موضوعية والتخلي عن أي تضارب مصالح بين المعمل من أفراد أو إدارة من جهة والعميل ونتائجه من جهة تانية. الشكوى وهي إتاحة أخذ رأي أي شخص أو منظمة عن عدم رضاه عن المعمل فيما يتعلق بأنشطة المعمل أو النتائج. من المتوقع الحصول على رد على الشكوى واستخدامها في تحسين منظومة الجودة بالمعمل. ثالث حاجة المقارنة بين المعامل، وهي تنظيم عملية قياس أو اختبار، ومن ثم تقييم مخرجات القياس أو الاختبار بين معملين أو أكتر وفقا لشروط واضحة ومتحددة قبل عمل المقارنة. رابع حاجة المقارنة داخل المعمل، هو إجراء تقييم القياسات أو الاختبارات على نفس الجهاز أو العينة داخل نفس المعمل، وطبعا وفقا لشروط محددة مسبقا. بعد كده اختبار الكفاءة الفنية، وهو تقييم أداء المعمل أو المعامل المشاركين عن طريق المقارنات بين نتائج المعامل باستخدام طرق إحصائية. المعمل هو الجهة اللي بتقوم بنشاط أو أكتر من أنشطة المعايرة أو الاختبار أو أخذ العينات المرتبطة بالمعايرة أو الاختبار. بعد كده قاعدة اتخاذ قرار، وهي القاعدة التي ممكن من خلالها نحدد كيفية حساب uncertainty أو اللا يقين في قياس معين. التحقق وهو تقديم
دليل موضوعي على أن عنصر معين يحقق متطلبات محددة. التحقق من صحة عملية معينة، وده بالتحقق حيث التأكد من أن المتطلبات المحددة تكون كافية للاستخدام المقصود كتنفيذ بنود في طريقة قياسية أو إجراء اختبار على سبيل المثال. بعد الثلاث بنود الأوائل نيجي للجزء الأهم في المواصفة، وهي البنود الرئيسية، وهي البنود من 4 ل 8. البند 4 بيتكلم عن المتطلبات العامة، والبند 5 المتطلبات الهيكلية، والبند 6 الاحتياجات من الموارد، والبند 7 المتطلبات العملية، والبند 8 المتطلبات الإدارية. هنبدأ بالمتطلبات العامة، وهو البند الرابع من المواصفة، وبينقسم لجزئين أساسيين وهما الحياد والسرية. البند الرابع اللي بيناقش المتطلبات العامة بيشمل الحياد والسرية، حيث يتوجب على كل أنشطة المعمل أن تراعي الحياد وأن تحافظ على سرية جميع المعلومات التي يتم الحصول عليها أثناء تنفيذ أنشطة المعمل. والحياد هنا يمثل أن المعمل لن يسمح للضغوط التجارية، يعني مش علشان ضغط الشغل يتساهل المعمل في إخراج النتائج بدون التأكد من أن عملية القياس كانت سليمة، أو الضغوط المالية، إن مثلا لأن العميل بيدفع رسوم كبيرة فنتساهل في إعطائه نتائج تسهل عمل العميل على حساب دقة النتائج المقازنة، أو غيرها من الضغوط اللي بتمس جودة النتائج. بالإضافة يجب معالجة المشاكل الداخلية أو العلاقات الشخصية أو تضارب المصالح الأخرى وحلها، وتتطلب السرية من المعمل الحفاظ على خصوصية وأمان جميع النتائج والمعلومات الخاصة بالعميل. الجزء الأول وهو الحياد، بكل بساطة وجود الموضوعية وضمان التخلص من تضارب المصالح، وعليه إجراء الأنشطة المعملية دون تحيز. وده بيودينا للتأكد من البنود الفرعية للتأكد من الحيادية. أول حاجة حماية الحياد والقيام بأنشطة المعمل بطريقة منظمة ومحايدة. بعد كده الالتزام من قبل الإدارة بالحياد، المسؤولية عن الحياد وعدم السماح بأي ضغط تجاري أو مالي أو غيره. تحديد الريسك أو المخاطر بشكل مستمر اللي ممكن تؤدي إلى عدم الحياد، بما في ذلك المخاطر الناشئة عن الأنشطة والعلاقات والموظفين والمديرين. أخيرا في حال تم تحديد مخاطر فيجب إثبات إزالة أو تقليل تلك المخاطر. الجزء الثاني يتعلق بحماية المعلومات لضمان وصول البيانات فقط للموظفين المصرح ليهم، وعدم إتاحتها أو كشف عنها للأفراد أو أي كيانات غير مصرح ليهم. على سبيل المثال عدم نشر معلومات العميل، والالتزام بالتعاقد بين المعمل والعميل. برضو عدم الإفصاح عن معلومات عميل لعميل آخر لأي سبب. بالنسبة للبنود الفرعية بتأكد على يجب الحفاظ على سرية معلومات العميل وفقا للالتزام القانوني وشروط العقد. إبلاغ العميل في حالة وجوب الإفصاح عن المعلومات السرية في حالة كان مطلوبة بموجب القانون. لا تشارك المعلومات مع العميل إذا تم تلقي المعلومات المتعلقة بالعميل من طرف ثالث ما لم يوافق المصدر على ذلك. يعني لو عينة جاية من مصنع أدوية عن طريق هيئة سلامة الدواء والغذاء، يبقى ما ينفعش نبلغ المصنع بنتيجة التحليل إلا إذا كان ده متاح في التعاقد. على جميع الموظفين أو الأفراد أو الموظفين اللي بتعاقد خارجي وأي حد يتصرف نيابة عن المعمل الحفاظ على سرية المعلومات المتعلقة بأنشطة المعمل.